هو ازاي الزرع ده واقف من غير عظم ولا عضلات ولا اي حاجة؟ ازاي؟ طب هو ليه ورقة النبات بتدبل لما ما نجيش نسقيها؟ طب وليه في سيقان طرية بتتني بسهولة وفي اشجار واقفة بعشرات السنين قدام الرياح ولا بتتأثر؟ طب ازاي الكلام ده؟ انا هجاوب لك على كل الاسئلة دي. انا عارف وحاسس بيك قاعد قدام الكتاب، دماغك تقيلة، مستصعب الحاجة، حاسس ان المنهج تقيل ومش عارف تبدأ منين، وبتحس ان الاحياء مادة جافة كده، يعني مفيهاش روح، مع ان الاحياء والله يعني كلها روح. بس انا قررت اعمل السلسلة دي عشان اغير الفكرة دي، والسلسلة دي مش معمولة دلوقتي. طيب ازاي وانت لسه قايل اعملها دلوقتي؟ انا السلسلة دي كانت معمولة، بس كانت معمولة شورتس، كانت معمولة مقاطع صغيرة. ليه جسمك مش عجين؟ ايه اللي انا بقوله؟ ايوه انت فاكرني بهزر؟ ليه جسمك مش عجين؟ سر الدعامه في الكائنات الحيه. تخيل كده لو جسمك ما فيهوش عضلات تمسك الضم، او النبات ما فيهوش حاجه تخليه واقف، كان كل حاجه هتقع وتخليه زي العجين. لكن بفضل حاجه اسمها الدعامه جسمك بيبقى قوي والنبات كذلك. مع دفعة 2025 اللي انا منها، بس انا دلوقتي الحمد لله فضل من ربنا، يعني دكتور حسن، دكتور اسنان. يعني كل اللي انت مريت بيه انا مريت بيه، وعارف احساسك وعارف كل حاجه. احنا هنا مش في درس تقليدي اللي هو امسك قلم وافتح الكتاب معايا وكده، لا مش كده خالص. انا مش همسك قلم ومش هشرح لك بالشرح التقليدي. احنا هنا في روايه او فيلم. روايه هتفهم الاحياء كانك قاعد مع صاحبك بتسمع قصه. وخليني اقول لك من البدايه، مش هتعتمد غير على دكتور حسن كاريوكي، ومش هتمشي غير بجرعه وعي، ومش هتمشي كمان غير بكاريسون. وكاريسون دي اسم السلسله واسم التشانل، والتشانل دي معموله جديد علشانك انت والله. فلو تشرفت تعمل لي سبسكرايب، ولو انت على فيسبوك اعمل فولو عشان هتستفاد كتير والله، وده وعد مني ليك من اول افتتاح القناه، وعشان تنضم لعيله الناضجين. فيلا بقى، مستني ايه؟ بس خد بالك، انا مش جاي اديك سحر عشان تسيب الكتاب. انت لازم تفتح الكتاب وتذاكر وتحل كتير، انما انا هنا واعوذ بالله من كلمه انا عشان ارسم لك المعلومه واسهلها عليك، ودي اسمها جرعة وعي. يعني لو دخلت الامتحان وفشلت ما تقولش يا حسن ما قلتش. ازاي بقى؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. لا بهزر، انا بجهزك والتنفيذ عليك انت يا ناضج. فمستني ايه بقى؟ هات مشروبك المفضل او هات قهوتك ويلا بينا عشان ناخد اكبر جرعة وعي. خلينا نبدأ من الأساس. تخيل كده إن الخلية دي زي بيت صغير، الجدار الخلوي الحيطة المسلحة اللي ماسكة البيت، الفجوة العصارية خزان المية، البلاستيدات المطبخ اللي بيطبخ الأكل عشان تاكل، مش أنت النبات. طيب ليه الجدار مهم؟ هجاوبك. تستعجل انت عشان بيدعم الورقة والسيقان زي ما انت بتدعمني كده. اعمل لايك وسبسكرايب عشان اكمل في المحتوى، والسلسلة عشان افيدك اكتر، عشان انت تدخل تقفل في امتحان اخر السنة. وصلت لك؟ يعني هو الدعامة الاولى زيك كده، انت الداعم الاول. ولو الفجوة العصارية فاضية الورقة بتدبل. عارف لما تبقى معتمد على حد فجأة يغسلك؟ بالظبط كده، الورقة بتتخون من المية اللي راح. الجدار الخلوي ده بقى عامل زي الاب المصري الكلاسيك الاولد القديم، ماسك البيت بيد من حديد، محدش يعرف منه يروح كده ولا كده، ولا صاحبه يقول له يروح البلاي ستيشن كده ولا كده، ولا يروح يقعد على قهوة كده ولا كده. ها؟ بس مش قاسي لوحده، محتاج حد معاه، محتاج المية، محتاج باقي العيلة. يعني حتى الخلية الصغيرة علمتنا ان مفيش حد بيقدر يعيش لوحده، لازم نكون مترابطين. يعني مثلا في سؤال واقف معاه، لازم تبقى انت وصاحبك مترابطين، بالبلدي كده اللي معاه بيدي اللي مش معاه، والى الله ترجع الامور. ودلوقتي ندخل عالم الانسجه، والانسجه دي شخصيات في القصه. الكولانشيمي ده الشخص الرياضي المرن، عارف صاحبك الجيماوي اللي بيروح الجيم ويلعب يوجا وبوكس والكلام ده؟ هي دي الكولانشيمي. بيعرف يشيل اوزان زي ما هو عايز، بيتني جسمه زي ما هو عايز، اهو الكولانشيمي كده. ونيجي للشخصيه التانيه السكرالانشيمي، ده بقى العسكري الجامد اللي هو يعمل نفسه يعني فاهم جد وفاهم، فاهمني؟ الشخصيه دي بقى زي صاحبك اللي عامل نفسه جد على طول، حتى لو مات بيفضل واقف صامت كده زي العمود، بيبقى جدر سميك ميت ولكن موجود عشان يحمي النبات. ونيجي بقى للشخصيه الثالثه الخشب بلس الاعمده. شوف نفسك لما تبقى في بيتك عندك مواسير بتوصل ميه وعواميد ماسكه السقف، الخشب نفس القصه، بينقل الميه وبيدي صلابه. ونيجي الرابع شخصيه اللحاء الدليفري، الاكل اللي بيتصنع في الورقه بيروح عن طريقه. يعني اللحاء عنده طلبات ودليفري
اسرع من اي مطعم. ونيجي لخامس شخصيه في روايتنا او الفيلم بتاعنا، البشره. ده جلد النبات زي جلدك كده، بتحميه من اي خبطه او فقدان ميه. ولو جيت في الامتحان وسالوك قارن بين الاسكرالانشيمي والكولانشيمي، افتكر كده رياضي مرن وعسكري واقف مكانه صامت كده عامل نفسه جد يعني، وهو اهطل اصلا. وهنا هقول لك حاجه، انت زي النبات محتاج في حياتك ناس مرنه بتقول كلام حلو، زي الكولانشيمي يطبطبوا عليك، وزي الاسكرالانشيمي يسندوك وقت الشده. لو عشت مع ناس كلها طريه للاسف هتقع، ولكن لو كلها ناشفه هتتعب. ندخل على الفصل الثالث اللي قبل الاخير، احنا خلاص قربنا نخلصه. هو الجزء ده اتشال من المنهج بس انا لازم اقوله لك، مش لازم تبقى ناضج كده وعارف. طب ليه تعرفه؟ لانه بيفسر حاجات انت بتشوفها بعينك، زي مثلا لما تنسى تسقي زرع، زي ما انا ناسي والله العظيم. الورقه بتدبل عشان الفجوه العصاريه فاضيه، الضغط اللي بيخليها ناشفه وفرد نفسها راح. يعني مثلا كأن معدتك مليانه اكل وواقف مستقيم، اول ما تفضى خالص تقع وتدوخ، زي ما حصل معايا كده والله. بس زمان الكلام ده وانا في اولى اعدادي. حتى لو اتشال من المنهج فهو درس في الحياه، لو ما مليتش نفسك بطاقه هتقع زي الورقه اللي نشفت ولا ايه. ودي بقى الدعامه الحقيقيه اللي لسه موجوده في المنهج، ما اتشالتش الحمد لله. هو ايه اللي بيخلي النبات ثابت؟ عندنا 3 شخصيات في الفصل ده، هجاوبك. جذر الخلايا سليلوز زائد ليجنين. ولكن تاني شخصيه دول احنا ذكرناهم قبل كده، الكولانشيمي والاسكرالانشيمي. ورقم 3 ده برضه ذكرناه في الفصل الثالث، الانسجه الوعائيه اللي هي الخشب. شايف النخله اللي متحديه الرياح دي بقى لها 50 سنه؟ اول حاجه وقفه بفضل ربنا طبعا، يعني قبل اي حاجه. الوقفه دي مش صدفه، ده تصميم رباني، يعني ربنا مش اقسم بالله حاطط في اصغر حاجه حكمته. والله. وهنا رساله، ما تبصش على النبات كانه ضعيف، لا، النبات بيعلمك ازاي تبني نفسك، اساس قوي، صلابه، مرونه. زي كده علاقتك بالناس لازم تبني جدارك ولازم يكون قوي. اختار مين اللي يسندك ومين يديك مرونه تكمل، والا بقى هتتهز مع اول ريح تقابلك. النبات واقف لان عنده دعامه، وانت كمان لازم يكون عندك دعامه علم، فهم واصرار. ولو وقعت مره افتكر ان النخله اتكسرت لها ورقه ولكن فضلت واقفه. حتى الكرسي اللي انت قاعد عليه دلوقتي عنده دعامه، ولكن ايه اللي كان واقع بيك في نص الفيديو؟ ولو وصلت معايا لاخر دقيقه هنا، انت مش شخص عادي والله العظيم بالنسبه لي، انت ناضج من ناضجين كاريسون. انا بديك المفاتيح وانت بتفتح بنفسك. يعني افتح كتاب الامتحان واقرا وحل على اللي احنا قلناه، وساعتها بقى مش هتعتمد غير على حد غير على دكتور حسن كاريوكي. اوعى تنسى جرعه الوعي من دكتور حسن، وبرضه ما تنساش اني هفضل مقتنع بيك للابد. ولو عايز تكمل معانا الرحله ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتبعته لصاحبك عشان يستفاد زي ما انت ما استفدت. ما تبقاش اناني، واعمل سبسكرايب واستنى الفيديو الجاي، الدعامه في الانسان.